السلام عليكم المتابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي، داخل المغرب وخارج المغرب تكونوا بخير وعلى خير انتم والوليدات والعائلة وما عزيز عليكم. اليوم ان شاء الله فيديو جديد مع اختكم خديجه. كما كتشوفوا بغيت ندير كاسكروط وبغيت نشارككم مع المتابعين ديالي العزاز، وما تنساوليش اللايكات المتابعين، الله يجازيكم بخير، الله يعطيكم قصر في الجنه. اليوم ان شاء الله فيديو جديد ونهار جديد. حتى قلت نبدا كاسكروط تا بديتو عمرت اتاي، انتم المتابعين عمرت اتاي وعجنت العجينة خمرات ليا، وقلت والله تنشارك مع المتابعين ديالي كاسكروط. تقولوا مال هذه حاطه جوج بواده ديال الزيت، واحد الفيديو صغير وواحد كبير. انتم المتابعين غير بغيت نوريكم هاد الزيت هذه كنستعملها، كنشريها من بيم، زيت زوينة صراحة، فيها واحد المذاق وعلى المتابعين، يعني ما كتكونش داك المذاق ديال الزيت الرومية. كندير بها الملوي، كندير بها الحلوى، كنقلي بها الحوت، البطاطا، يعني داكشي ديال القلي كيبان واحد اللوغو فيها، واحد اللوغو في شكل، يعني ما كتعطيكمش داك المذاق ديال الزيت الرومية. كنشريها من بيم وكنقص في ديك الفيديو ديال جوج يطرو، كنقص بيطرو حتى كيسالي تاني، ونزيد نقص يطرو اخر حتى كيسالي. لأن بعض الخطرات كتنوض بنتي كطيب وكنخاف الفيديو يجيها ثقيل ولا تكبوا ليا في الكوزينة، داكشي علاش المتابعين كنقص يطرو بيطرو حتى كنكملها. يا المتابعين كنجيب انا 5 يطرو، كتدي ليا تقريبا شهر الا ما كنتش درت الملوي زعما يوميا كتدي ليا شهر. وانا كما شفتوا المتابعين ديالي العزاز، كما قلت لكم عجنت العجينة ديال المخمار او البطبوط، انا ما كندير فيه لا زبدة لا والو، كندير يعني البطبوط عادي. هنايا درت الفورص الرطب والملحه والخميره، ودابا غادي نكور العجينة ديالي كويرات، وغادي نخليها تطلق ليا واحد شوية وتخمر، عاد نبدا ان شاء الله نطيبها. النص غادي نطيبوه نص طيبة، نسبقوه هو الاول، كي ندير له نص طيبة غادي نطيبوه هو الاول. هاتي المتابعة راه عمرتو كما شفتوا، حطيت الصينية لان ما كنتش عواله على الفيديو، حتى عجنت حتى عمرتها حتى شوية، قلت والله تنصور مع المتابعين ديالي كاسكروط، منها نسلم على المتابعين، منها نبان عندكم هاد النهار في القناة، لان تقريبا يومين هادي ما صورت حتى فيديو، لان كنت غنصور الصاله نخمل زعما ونبارطاجي معكم فيديو. ساعة المتابعين الجو مقلوب، كاين العجاج والغيام، يعني الجو ماشي ديال التخمال والله العظيم. طرقت الشراجم، طرقت كلشي وجلست لداخل كنخدم شوية في واحد القفطان ديال الراندا. هذاك القفطان صراحة ما بارطاجيتوش معكم، تنكملو ان شاء الله ونبارطاجيه معكم. ايوا هذا ما كان المتابعين ديالي العزاز، كنبغي نشارك معكم اي حاجة كما قلت لكم، اي حاجة درتها ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم. ايوا انا خليت العجينة تاع خمرات ليا، المقله سخنات، ايوا غادي نطيب ان شاء الله هاد الملوي هذا، وغادي تشوفوا كيفاش جا المخمره المتابعين البطبوط. انا ما كنلويش البطبوط بالزبده والفينو ولا الطحين. هاد البطبوط المتابعين الطريقة اللي درت له كيجي ما شاء الله غزال، ما كيجيش مدقس، كيجي مفشفش وخفيف. والله الا الكاميرا ما عطياش حقه، حيت ما عنديش البوله مجهده، البوله كما كتشوفوا راه عاطيه الظلام داكشي باش ما كيبانش محمر. ما درت لا سكر لا حتى حاجة من غير المتابعين الملحة والخميره والماء دافي والفرص الرطب اللي درتو، دلكتو مزيان وخليتو حتى خمر، عاد كورتو دوك الكويرات وخليتو عاوتاني حتى طلع شي شوية في البلاطو، عاد بديت كنطيبو. وهنا المتابعين غادي نطيب نص طيبة الملويات الاولين، والتوله ان شاء الله غادي نطيبو باش نديرو كاسكروط. علاش؟ الا جيت نطيب الاولين غادي يبردوا، انا كيعجبني ناكل الملوي سخون وتا ولادي كيعجبهم سخون. هذه هي الطريقة اللي كندير المتابعين فاش كنبغي ندير نص طيبة، ما كنسبقش يعني اللي ناكلو ونخلي اللي غادي نطيبو نص طيبة. هو التالي. دائما كنطيب اللي غادي نخليه ان شاء الله في الثلاجة، كندير له نص طيبة هو الاول، وكنخلي التواله كنطيبهم وكناكلوهم نيت. وكما شفتوا المتابعين راه عمرت اتاي، دابا نردو ان شاء الله يسخن باش نحط كاسكروط. وخير الله ديال الملوي درت المتابعين باش الا بغينا الكاسكروط ان شاء الله نهار اخر ولا الفطور يكون واجد ان شاء الله. ايوا نتوما كما كتشوفوا هنايا راه كنخبز وكي جا المتابعين جا ما شاء الله مفشفش. ها نتوما كما شفتوا كنقلب هذيك لان اللي يدينا المتابعين طابوا ليا بالتخمال ديال الكوزينة، ما قدرتش نقلب، العافية قهرتني. ايوا ان شاء الله نديرو الوليدات كاسكروط، نديرو كاسكروط كنقضي باللي عندي في الدار. ما كيعجبنيش انا نشري الملوي ديال الزنقة ولا بغرير ولا المخمار، كندير اللي عندي في الدار كنقضي به. ما كاينش بحال الحاجة ديال الدار كتصايبوها على يديكم، كتصايبوا حتى حاجة نقية. شوفوا كنوريكم دوك البويقات ما شاء الله جا مفشفش، والله الكاميرا ما عاطيه حقه. كنوريكم دوك البويقات كيفاش كيكون مبوق الملوي فاش كتدلكوه مزيان وكتعطيوه يعني الوقت، كتخليوه يطرخا ويخمر. هانتوما دابا راه كنطيب هنايا، واللي كيقول لي عطيني يا ماما جاه مسكين الجوع جا من المدرسة، قلت ليه بلاتي هذا راه كندير له نص طيبة حتى نكمل عاد نعطيك. ايوا في التالي طيبت وحده عطيتها له مسكين داها، خويت له كويس داتاي مشى كياكل. ايوا هنا المتابعين صايرة طيبت الاولين نص طيبة، وهنايا كنطيب اللي غادي ناكلو. شوفوا ما شاء الله كيفاش جا. فاش كندير نص طيبة راه ما كنطيبوش بزاف، فاش كنطيب اللي ناكلو ها نتوما شوفوا طيب على حقه وطريقه. ورديت البراد داتاي سخنوا لنا بردو. ايوا انا كملت، انا كنغسل امي هناتي باش تبقى لي الكوزينة نقية. ايوا نتوما المتابعين يدي هنا وهنا، صراحة كيعجبني انا نجمع الكوزينة، ماشي نخلي القصعه ونخلي المويعنات اللي شقيت فيهم تندير كاسكروط عاد نوض نغسلهم، لا، حيت عندي الكوزينة صغيرة خصني ضروري نطرفها المتابعين العزاز. وباش نديرو ان شاء الله كاسكروط ونغسل تاني المواعن باش نلقاو تاني نردو العشاء الشقايه المتابعين. والله ما كيسالي وما كتساليش تماره والله المتابعين. الا كنوحل في هذا المونتاج هذا غير قبلوا عليا وصافي، لان خصني صراحة نبدا نشقى وبدا نهضر معاكم يعني باش الصوت الاصلي يكون مع الفيديو، ولكن الصداع في الزنقة ضروري خصني نمونطي الفيديو. والله العظيم ما كنعرفش شنو قلت، شنو سبقت وشنو اخرت، ما عرفتش المتابعين واش قلت لكم السمية ديال الزيت اللي كنستعمل ولا لا. السمية ديال المتابعين راويه، كنشريها من بيم. شحال من حاجة المتابعين كتعجبني كنتقضاها من بيم. ان شاء الله اي حاجة تقديتها ان شاء الله وجربتها، بحال الفرماج، بحال الشوكولاط، بحال بزاف دوك les produits، بحال شحال من حاجة كناخذها. كل حاجة ان شاء الله اللي جربتها وعجبتني ان شاء الله راه غادي نبارطاجيها معكم، لان صراحة كناخذ من الهري بعض الحوايج وكناخذ بعض الحوايج من بيم. ان شاء الله اي حاجة المتابعين بغيت نديرها ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم وتعطيوني الراي ديالكم وتنصحوني تنتوما الا بانت لكم شي حاجة ماشي هي هذيك، اقترحوا عليا تنتوما الاقتراح ديالكم، واي حاجة جات منكم مقبولة. هذا ما كان المتابعين ديالي. هنا صافي راه كملت الطياب كما شفتوني غسلت المواعن. ايوا غادي نعطي لوليداتي وراجلي يديروا كاسكروط، وهاد المخمار اللي درت له نص طيبة غادي نخليه تيبرد على ما ندير كاسكروط باش نديرو ان شاء الله في الفريكو، باش فاش نبغيو الصباح نفطروا ولا نديرو كاسكروط كنهز وكنسخن، المهم كيكون عندي واجد. كنتمنى الفيديو يعجبكم المتابعين ديالي العزاز، ونكون خفيفة وظريفه على قلوبكم. السلام عليكم، تنتلاقاو مع الفيديوهات المقبلين ان شاء الله. خليتكم على خير.